اهلا وسهلا ومرحبا بكم معنا في فيديو جديد وطبق جديد بنين بزاف ولذيذ بزاف ساهل. بغيت نفكركم اللي باقي ما تابوناش في القناه تابونا فيها، واي ما ينساش ياكتيفي الجرس باش دائما يوصلوا الجديد تاعنا ودائما يشوف الشهيوات تاعنا. مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا طبق مميز جدا لانه سهل في التحضير وكيجي لذيذ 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 جدا. تابعوا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا طريقه التحضير والمقادير اللي غادي نستعملوه وكل شيء مفصل بالتدقيق. غادي يعجبكم بزاف وغادي تجربوه. هم اللي تجربوه خليو لينا كومونتير، كنفرحوا بزاف ملي كنشوفوا لي كومونتير تاعكم. اهلا بكم اعزائي. درنا 6 دسبيسو ديال الفخاد. غادي نديروا واحد التشرميله. هذه الثومه غبره، هذه بصله غبره والملحه والبزار. غنخلطوهم. هذا البزار بزار كحل كما تعرفوه. المهم هذا طحنتو بهذه الطريقه هذه كما تشوفوا. يعني الا كان عندكم طحون ماشي مشكل، نخلطوه مزيان. يعني تشرميله في غبره. كندهنوها على هاد 6 ديال الفخاد. هاد 6 ديال الفخاد يعني ماكله على حساب 3 ديال الناس اللي هما غادي يتنفعوا من البروتين ديال الدجاج، اولا ممكن يكونوا 6 الناس كما تيقولوا. الطاجين اللي تكال منه اللي ياكلوا منه 2 جدين ياكلوا منه 4. المهم كل واحد حر في هذه المساله هذه. كنخلطوا داكشي مزيان، كندهنوه، كنماساجيوه باش يوصل لسميتو الدجاج. ومن بعد كما تشوفوا عندنا بطاطا، بصله، خيزو، قرعه وحده، 3 د الحبات ديال الثومه، القرفه مطحونه، عندنا هنايا الزعتر، الاوريغانو، وعندنا هنايا الكاتشوب، وعندنا هنايا الليمون ولا التشين ولا البرتقال. هنا الا رديتوا البال انا استعملت نص كاس تاع الماء لانني بغيت نوجد واحد الاكله اللي هي صحيه، اللي ما طيبتش بالزيت. المهم درت الثومه، درت هذاك شويه تاع الماء اللي درت هذا سميتو البزار، حبات 6 ديال الحبات اللي درت، ودرت 3 د الحبات تاع القرنفل. هادو علاش تنديرهم؟ هادو تنديرهم غير باش يحيدوا لي ديك الزفوريه تاع الدجاج. هذا هو الغرض منه. من بعد تنحط الدجاج على واحد الجهه وتنخليه حتى يطبخ مزيان. تنغطيه وتنخليه واحد 5 ديال الدقائق حتى يطيب مزيان، يطلق داك الماء ديالو حتى هو. انا درت نص كاس ولكن راه تيزيد يطلق. ممكن ديروا غير ربع كاس، غير واحد شويه. وإلا درتو مثلا غير العافيه قليله وفي مقله بحال هذه اللي هي ما تلصقش، ممكن طيب فيها بلا زيت راه ما غاديش يلصق. الا كانت مقله عاديه يعني نص كاس راه مزيانه. من بعد 5 دقائق تنقلبوا الدجاج كما تشوفوا. تنقلب فخذ باش يطيب على الجهه الاخرى 5 دقائق اخرين. تنغطيه وتنخليه ثاني باش يطلق. الور تنعطيه واحد الطياب ديال 31%. ما تنطيبوش مزيان، تنطيبو غير 31%. تنحيدو كامل، تنريتيريه بلا من المقله. كما تنقول هذه ماكله صحيه للناس اللي بغاو يحافظوا على صحتهم، الناس تاع لاصال، الناس تاع الريجيم، الناس اللي بغاو يزيدوا في الميسكل. فاش نحيد الدجاج تنخلي هذيك المرقه ديالو، هذوك الثومات اللي طابوا تما، وتنضيف عليهم البصله ونخليها حتى هي تطبخ. وواحد القضيه، الثومه خليتها في المجموعه باش تطيب مع الدجاج باش تحيد ليا الزفوريه. هنا تنبعقجها باش صافي تطلق هذاك المذاق ديالها واللوغو ديالها، باش في الماكله تحس فيه تيعطي واحد اللوغو زوين.
غنحط خيزو، خيزو تنخلط. عندي دابا هنايا العافيه شاعله ودرجه الحراره يعني على حدها. هاد القرعه اللي حتى هي قربت حطيتها، ودابا ضفت جوج بطاطات حتى هما. فاش تنديروا الخضره بحال هكا توجد قبل ما نديروا عليها الماء، تنخليوها ما بين 10 حتى 5 دقائق راه كافيه باش تطيب الخضره. يعني هنا عطيتها غير واحد 3 4 دقائق ماكسيموم، واحد 5 دقائق. هنا درت سميتو اوريغانو اللي هو الزعتر، القرفه. دابا تنصايبوا الدواز بواحد الطريقه جميله جدا، واحد الطريقه لاتينيه، والمذاق زوين. يعني الزعتر مطحون مدقوق والقرفه. وهي جايكم فورمولا الاخرى، الكاتشوب اللي ما كنتوش تتسناو. عوض ندير مطيشه ولا مطيشه د الحك، درت كاتشوب. شحال درت ديال الكاتشوب؟ هانتوما كما تتشوفوا، المعلقه الاولى، المعلقه الثانيه، واخيرا المعلقه الثالثه. 3 ديال المعلقات راهم كافيين، لان اللي بغينا وهو يعطينا غير واحد لوغو، حين تاكل واحد الماكله د الريجيم وواحد الماكله اللي هي صحيه، اللي بغى يتهلا في ولادو وما يتسناش حتى تيمرضوا، عادي يمشي يجري لعند الطبيب. اللهم يحميهم من دابا. ما تنطيبوش بالزيت، لان عارفين بلا الزيت البلديه سبب ديال بزاف ديال الامراض. تنسدو وتنخليو من الليل. حنا البصله لدابا خلينا واحد 5 دقائق هكا. فالمقله ما غاديش يكفاني باش نزيد عليها الدجاج. الور شنو درت الكاميله. هاد الكاميله حتى هي من النوع اللي هو ما تيلصقش، ممكن نطيب فيها بلا زيت. اللي ما عندوش داكشي علاش تندير ليكزومبل وتنكب نص كاس تاع الماء باش ما يلصقش، وراه ما غاديش يلصق، باش يطيب هذاك الشيء بطريقه طبيعيه. الور تنضيف كاع هذيك الخردوله اللي درت تما، تنحطها في الكاميله كما تتشوفوا. تنخلط تيشد هذاك الشيء بلاصتو. وهنا لا فورمول سكري هذه واعره بزاف. عوض ندير الماء، عصرت هذاك الليمون ولا التشين ولا البرتقال ودرت العصير ديالو في بلاصه الماء. ودابا تنضيف الدجاج اللي هو طيبته واحد تقريبا 30% باش يكمل دابا الطياب ديالو. درتو فوق منه، غنخليه لمده واحد 20 دقيقه مثلا، 20 دقيقه حتى 25 دقيقه. 20 دقيقه راها كافيه، لان وفي العافيه تكون مهيله، تكون متوسطه. علاش؟ لان بغينا هذوك المواد اللي هما مغذيه في الخضر وفي الدجاج يبقاو فيه. وهنايا حكيت الجلده تاع الليمون، حكيت غير هذيك الجلده الليمونيه الاولى، ما وصلتش حتى البيض، غير هذيك الجلده الليمونيه الاولى واحد شويه، يعني يلا واحد راس معلقه صغيره ولا نص معلقه صغيره، لانه حتى هو تينسم وتيعطي واحد المذاق زوين. الور ديما تنطيبوا الدواز ولا المرقه ولا الكاميله ولا الطاجين ولا هذه، ولكن تنطيبوه غير طيب وصافي باش يوصل الغدا وناكلوه صافي. سينو انا درت فيه القرفه، درت فيه الكاتشوب، درت فيه عصير الليمون ولا البرتقال ولا التشين، كاع هادشي اللي ضفت عليه يعني باش يعطينا واحد المذاق زوين ونخرجوا من ديك لا روتين ديال ديما الدواز بنفس المذاق. وفاش تذوقوه غادي تردوا عليا وغادي تعرفوني علاش نهضر. الور الدواز عوض يكون هذاك الدواز اللي تناكلو يوميا وماشي مغذي، لاننا تنخليوه فوق البوطه بزاف تاع الوقت حتى تيجزئوا كاع هذوك الذرات اللي فيه، دوك الفيتامينات البروتينات كيبقاو يتجزئوا حتى ما تيبقاوش فيه، وفاش تناكلو غير تنشبعوا ولكن ما تنستافدوش. الور هذا واحد الدواز اللي هو مودرن، هو صحي، هو تيتكال في بزاف ديال المطاعم اللاتينيه وتتسمى
دا استوفادو دي بويو، وحنا تنقولوا ليه الدواز، المرقه الجميله، طاجين كما بغيتو. ما تنساوش ديروا جيم وتبارطاجيو وتكومونتيو ليا نتوما كيفاش تحضروا الدجاج ديالكم، وشنو عجبكم في هذا الطبق هذا.